كتنصحني قالت لك ان شاء الله ولدي الا بغيتي تتزوج ديها طويله. كي داير؟ بخير؟ خويا بخير، لاباس عليك، كلشي مزيان. الله يحفظك، شنو سميتك؟ سميتي حميد دوحمان، جاي من منطقة تاليوين. كنظن معروفه، اصل الزعفران، الذهب الاحمر. ودابا كنتواجد في مدينة تارودان، كنتم فيها الدراسة ديالي. برافو ليك، تحية للناس تارودان وتاليوين. الله يحفظك. قول لي دابا انت ان شاء الله الا بغيتي تتزوج، واش غدي واحد المراة قصيرة قدك ولا طول منك؟ وعلاش؟ وبلا كذوب. الصراحة عجبني السؤال ديالك. انا من وجهه النظر ديالي كنفكر نتزوج الصراحة شي وحده طول مني. وعلاش زعما طول منك؟ لعدة اسباب، اولها كنفكر باش الا تزوجتي طويلة يمكن الاحتمال باش تولدوا شي واحد قصير كتولي شوية 20%. اما الا تزوجتي مثلا شي وحده قدك قدها يمكن تعانيوا من التنمر. غير شوفي الا كنتي بوحدك دابا انت قصير كتعاني من التنمر بشده. عساك الا كنتو بجوج كنظن غتكون شي حياة زوجيه صعيبة شوية. ما الا ديتيها طويلة؟ هذيك الا كانت طويلة وانا قصير غتغطي عليا شوية ديال النقص. ونزيدك واحد الحاجه، الوالدة ديالي الله يخليها ليا امين يا ربي. كتنصحني قالت لك ان شاء الله ولدي الا بغيتي تتزوج ديها طويلة ان شاء الله. يا ربي، هاني بعد دوز معايا. هاني، مش مشكل، مرحبا خويا، الله يحفظك.